السلام عليكم اخوان. قبل 9 اشهر حلمت حلم ببحر النجف. بحر النجف حلمت بيه يصعد يغطي الشواطئ ويوصل ماي الشارع العام. والله يا اخوان حلمت بيه هيج. يرد ينزل، مو ما يرد ينزل، يعني ما يظل على ارتفاع. واليوم هم حلمت بيه يصعد ويوصل مايه تقريبا للشارع العام، والشواطئ كلها تغط والنخل يغط. اخوان لا تحقق حلمي، راح اصور لكم تصوير ميداني واحط لكم الفيديو فوق هذا الفيديو، واحط لكم التواريخ همين مال كلامه ومال هذا الحكي التصوير.